السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعزائي الكرام، أسعد الله أوقاتكم بكل خير وعافية. أهلا وسهلا بكم معنا في هذا المقطع الجديد. بداية ندعوكم إلى الاشتراك في القناة والتفاعل مع الفيديو بالإعجاب تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. اليوم جبنا لكم هذه السيارة اللي هي فولكس فاجن بولو، l'année تاعها 2015. كما كنت تشوف فيها، المسافة اللي راها قاطعتها حتى الآن هي 159 كيلومتر. ال carte grise تاعها صافية ما شاء الله. الهيكل كما راكم تشوف فيها، السيارة نظيفة، ما فيها لا peinture mais حتى كل شيء، الله يبارك. الميكانيك والمحرك أيضا نظيف. هذا على ذمة صاحب السيارة، هو اللي راه يتكلم ويقول. والسعر سموه ب 227 مليون. يبيع ولا يبدل باكسنت ولا سامبول. ولمزيد من المعلومات يمكنكم الاتصال بصاحب السيارة على رقم الهاتف كما راكم تشوف فيه ظاهر أمامكم، 06 71 81 19 57 3. عاودوه، 06 71 81 95 73. هذا هو صاحب السيارة، الهاتف تاعو، وهو يسكن بولاية بشار. السيارة نظيفة ما شاء الله. هذه سيارة مستعملة فولكس فاجن بولو من l'année تاعها 2015 كما راكم تشوف فيها أعزائي المشاهدين. سيارة نظيفة ما شاء الله، قلنا ماشية 159 ألف كيلومتر. ال carte grise تاعها صافية، ما فيها حتى مشاكل. الهاتف أمامكم، سايمينو 227، قال لكم نبيع ولا نبدل باكسنت ولا سيمبول، معناها عاطينه 227، ماذا بكم تزيدوا حاجة وتشروا السيارة نتاعكم. السيارة ما شاء الله، سيارة نتمناوها لكل إنسان حبيب. ما شاء الله ما شاء الله. بهذا في آخر الفيديو أعزائي المشاهدين، ندعوكم إلى الاشتراك في القناة والتفاعل مع الفيديو بالإعجاب تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. نترككم مع هذه الصور للسيارة للاكتشاف أكثر، وقلنا لمعلومات أكثر اتصلوا بصاحب السيارة على الرقم 06 71 81 95 73. دمتم في رعاية الله وحفظه.